وعينيك وعينك ادور يا كتر جسمك وعينيك وصير عوني لك خويا وعينيك وعينيك سريع مقطع شفوفك وعينك وعينيك رماها بالغدر سهم المنية يا رماها بالغدر سهم المنية ومن تايا ومن تلقلب بالعزم صبرت خويا ومن تايا وفرشت على التراب يمك ومن تا الكافل ضعوني ومن تا يا الجبتني وياك ليش قطعت بي يا الجبتني وياك ليش قطعت شفين ما عفت حسين يا حيدر انت الوصيت وانا الوفيت يا حيدر لتعجيل بفرج المولى صاحب العصر والزمان ارفع اصواتكم بالصلاة على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد يا ابو السبطين جيت بلا عين يا حيدر ما عفت حسين يا حيدر يا ابو السبطين جيت بلا عين يا حيدر قطع الجفين
عرفت حسين يا حيدر، انت الوصيت وانا الوفيت، انت الوصيت وانا الوفيت يا حيدر. يا ابو السبطين جيت بلا عين يا الجفين، ما عفت حسين يا حيدر، انت الوصيت وانا الوفيت، انت الوصيت وانا الوفيت يا حيدر. قبول ما يصلي المقدوم يا حيدر بينك وبيني عديت بالطابرة تسند، يا ابويا تريد توصيني هذا النصر أجرك عند باب الحواجة عباس قبل ما يفصل المقدور. يا حيدر بينك وبيني قعدت بالطابرة تسند، يا ابويا تريد توصيني قلت هذا انت يا عباس، يا اريدك يا ابني توفيني وفيتك يا علي بدمي، نطيت يساري ويميني، نطيت يساري ويميني. نورك من غاب دلال انصاب وتفطر، وانصابك صاب قلب المرتاب وتفطر، يا ما ونيت فقدك حنيت يا حيدر. يا ابو السبطين يا ابو السبطين جيت بلا عين يا حيدر، قطع الجفين ما عرفت حسين عيد زينب، وديعت عيش بحماية، خذيت مني ثلاثة وياك وثلاثة تركت وياي، خذيت روحي وخذيت عمري وخذيت وياك دنياي، تركيت يا بل حسن جودك وسيفك عندي والراية، وسيفك عندي والراية، حامية حدود هالراية بزود والخي الدار، وثلاث شهود سيفك والجود والخي الدار، الهن حميت للحق أديت، الهن
حيث للطاف بجلاله وهيبة ممشاه يا عواسي الغالب يتحيفها ورفيف الراية فوقاه ورفيف الراية فوقاه يا بناتي خدور يا ابويا بناتك هذا مسراه إذا ما لت هواديجها تميل الدنيا وياها تميل الدنيا وياها بنات الضرغام خدر بخيام تتستر بعزة وإقدام بعفة وإكرام تتستر حارسها بقيت وحرس دميت حارسها بقيت وحرس دميت يا حيدر يا ابو السلطان يا ابو السلطان وعلى الراية الفلك يندر يا أخويا حسين سلمني قيادة أهل والأنصار المعارك دارتي وأنظر جثث فوق الأرض نثار وشوف أطفال عطشانه العطش بيها يتواجد نار العطش بيها يتواجد نار أطفال تلوب وبهمها تذوب تتحسر تصبر جم دوب عطشان قلوب تتحسر حيت منيت تنظر همرت حيت منيت تنظر همرت يا حيدر يا ابو السلطان يا ابو السلطان جيت بلا عين يا حيدر قطع الجفين يا حيدر انت الوصيت وانا الوفيت انت الوصيت وانا الوفيت يا حيدر رميتي على المتين جودي طلعت من باب المخيم على راسي الموت خطواتي أذيبها وقلبي ما مهتم أشوف جيوش مني الخوف بغباري الخيل تتلثم الشريعة ما وصلت لها إلا وخفت موج الدم صار الطوفان دموم الفرسان والعسكر همة وإيمان أسحق ميدان والعسكر كل حارة وبيت مأتم خليت كل حارة Yeah.
ريك تلمش رعي وقصدي اريد اصل المخيم انا لنسهم الاجل بالعين رمالي وحالي المحتم قيطعة ويا اسرتي ويا مناي ومن راسي تفايا الدم مثل طبريتك يا كرار اي راسي انطور ويتهشم اي راسي انطور ويتهشم ما بالحسبان فوق التربان اتوثر بين العدوان بسيوف وبزان اتوثر بالدم ضحيت وانزف ظليت بالدم ضحيت وانزف ظليت يا حيدر يا ابو السبطين يا ابو السبطين جيت بلاعين يا حيدر قطع الجفين ما عرفت حسين يا حيدر انت الوصيت وانا الوفيت انت الوصيت وانا الوفيت يا حيدر صافي الجود صوب عيني ويلي صافي الجود صوب عيني اي لون يمت كتري النهر عذريني مظلوم يا بالفاضي يا اختي عيب فيك غصبعي طيب كربلي ايوه نبي تكفلت وي العايله ما نسيت تجي واحد عقد الويله اي لا تنطع يساري فوق عاهدت ارعاجي اختي ويا العمر ايوان يلي كل جينت يا اختي انا بذيخور ما يهمك عهدي بالدنيا العسر شلون بي لو ما وفيه علي الخيم يروينا اي شرد اقل هاش اعتذر فاهميني مظلوم يا بالفاضل مظلوم يا بالفاضل اللي يجيلو السكينة تصيح عيني وياي وعدك ويني ايام تترجع للخير
وأحكي عنك ما همت فيهم أبد استحلي القنطرة شبه الأسد عليها يا خيرتيك شوفي يا ابو فاضل وندرى باللي مكتوب لكن من اشوف الطفل يمي لوب انخاك وقلبي حاجيني انخاك وقلبي حاجيني وانخاك وقلبي حاجيني انخاك وقلبي وطنبك يا عجيد الراي وريد العهد منك يا القلت بحماي من تلقلت قوم الكربل وياي والمحمل بيدك شديته والمحمل بيدك شديته وبكل مجهودك باريته جهودك باريته المحمل بيتك شاهد يا نسألك وندعوك بحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين تقبل منا ومن المؤسسين والحاضرين بأحسن قبول يا الله اللهم بباب الحوائج أبا الفضل العباس وأمه أم البنين اقضي حوائج المحتاجين لا سيما من سألنا الدعاء اللهم بمريض كربلاء زين العابدين عافي وشافي جميع المرضى يا الله انصر شيعة أمير المؤمنين في كل مكان عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين إلى أرواح موت الحاضرين خدمة الحسين عامة نهدي لهم جميعا ثواب سورة المباركة الفاتحة مع الصلوات